De loin، من البعيد، نصيري اولى بتسديد الركله. يكفي انه البينو الاخرانية نتاع الانتصار واللي كانت قوية وكانت في مكانها، وهو اخر من سدد لمنتخب المغرب في مباراة كان هو يوسف النصيري ضد نيجيريا. الكره ما فيهش تفلسيف، فيها هو اللي باش يعاود البينالتي المواليه. Next game كان ضد السنغال. Donc انا لا اعتقد انه خيار فني، ولو كان خيار فني انا يولي نقول انه وليد ما جاش للماتش. هو حتى في les changements، في التغييرات وفي la gestion، يسال على اشياء عديده، مع حبي وتقديري لوليد. Donc ما يشوتش ابراهيم. لكن لهنا ولات نظريتي انه تدعم، بما انه دخلت فيها كثير معطيات وكثير لخبطه، وفما حتى امور سيادية معناها تابعه للمغرب، لا اسمح لنفسي بالنقاش فيها. فما امور سياديه، وفما ان المغرب يرتقي الى درجه انه لن يقبل حتى بما يمكن اعتباره لاحقا هديه. Donc هذا شان مغربي مغربي، انا لا اسمح لنفسي الدخول فيه. اولا يعني لا، لكن دياز ما يشوتش. دياز ما يشوتش. انا اظن، يعني قراءتي انا، ان ضربه الجزاء اهدرت في الوقت اللي اللاعبين ديال السنغال والمدرب ديالهم عملوا الفوضى اللي فوضوا.